شاكر مشى بغا يعمر لينا الماء، هبط في القلص. اليوم خرجنا من مراكش، طلعنا تحناوت مولاي ابراهيم ومشينا لورقان، جلسنا في هذاك البراج واحد شوية، لقينا الماء خوا شوية وحنا نرجعوا لهنا لاله تكركوس على طريق مولاي ابراهيم. هبطنا ب les rouleurs من ورقان مولاي ابراهيم، من مولاي ابراهيم لاله تكركوس ب les rouleurs. هنا. ابراهيم. تيك تيك. انا هيس ورجعنا. ارى برا. انا يس ريقه. السلام عليكم. احنا وصلنا دابا لورقان ان شاء الله، واحد الهبيطه حتى الست ان شاء الله، حتى الست ان شاء الله. والثاني من بعد غادي نهبطوا عاوتاني نهبطوا لمراكش ان شاء الله. فيديو نهبطوا مولاي ابراهيم، من مولاي ابراهيم تحناوت، من تحناوت الى مراكش. سير اخويا سير. سير على الله. قلبتك. هلا خويس، هلا الله. سير يا يوسف، لا يوسف شوف، لا تشدد. شوف يوسف، شوف فيه. أخيرا وصلنا إلى السد وإلى الحجر. احنا وصلنا الدراري بخير وعلى خير. الحمد لله. الحمد لله والشكر لله. خصو واحد الطويجين. فات الدورة زريقه. ها زريقه فات الدورة، نصوب واحد الطويجين ان شاء الله. ها الدورة هي. الله ويرقان جينا لقينا الماء هبط والو تنشف. جايبين الطاجين جايين معولين على نهير زوين والو. شاكر مشى بغا يعمر لينا الماء، هبط في القلص مشى بغا يعمر الماء، رجلاه هبطات، الناس يغرقوا في الماء وهو غرق في القلص. ما كتبش لينا هاد النهير هنايا. غنمشيو ان شاء الله لتاكركوست ولا ندوزو على مولاي ابراهيم تاكركوست ان شاء الله. بالصحة والراحة الغيصة خايس. بالصحة والراحة التغيصة. الحمد لله هاد تقصات هاد الرجل اليمنية وانا نقول السكر رجع اخويا. سرطاني الارض. صرتك القلص كان يتنعس على ظهرك. يوسف صافي. الله صحة خويا، صحة. طلع. مولاي ابراهيم كامل طلع. ها تصور. الله كريم. الخلا والقفار. الر ش ش. ناري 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 ناري. شاكر حالفتي انتحر اليوم طليت ما تسمعوكش على البرد والله ما سمعت والله. ما سمع لا شو تتعرف تصبر انا معاك ما تسمع هذاك الفيديو دابا تشوف ديك التحرك ناري كيف تدخل في الموتور اصورتكم. ماشي نقعد الكاميرا، ها هي نقعد الكاميرا. واه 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 oui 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 واه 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 واه. راه ال barrage هو هذاك ياك. هاكا اخويا هشام بلاتي اخويا راه قدت هاد اللعيبة. هبط الصعب هبط الصعب. اوب لا بسم الله. زيرو كاميرا. يلا اخويا يلا يلا يلا. ايوه مران. واه واه. السلسلة ولا راه نجيب لك السلسلة؟ السلسلة يوسف. نزلنا مولاي ابراهيم ويرقان اسني ورقان اسني ورقان عاوتاني ورقان اسني حنا غادي للبر. مولاي ابراهيم لا تكركس ان شاء الله احنا وصلنا. طلعات عليه لكن هي الريحة وصورت بين ساعة. يوس يوس سير باش تفراني في هشام سير. سير اش هو فراني سير فراني سير فراني في هشام. سير الطريقة ضيقه. سير اصاحبي فراني في هشام. بلاش تستنى عندي. سير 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 سير. الدجاجة في الاخر. والله الا الدجاجة دارتها فين. دابا نكملوا الفيديو. ما وقع لك والو. هاني قلت لكم رقصوا، قلت لكم هاد الطريق ديال الدجاجة. ناري على هبطه هادي كي دايرة. هادي يلاه بديها وجبتي فيها الطريق. لا الدجاجة صاحبي شوف، هاي الدجاجة باقي مسكنه في الشانتي والله ما مسوقه بالله. لا راهي الاخرى راه يا ربط. لا تتهبط تجي هكا وتجي من رويس فراني في اليسار. لا خفت لا انت تفراني فيا. لا انا فراني هاك فراني. لا كاش تجي هكا. تيجي هاك كيما بغيتي. قبضات ودير هكا. قبضات. هانيه بحال تحت انا تحت في الليل. باقي الطريق مقودة، قلت لكم اسي هبطي شوية تبان لك كيمشي. لا ماشي لا هبط. واش باقي طالق؟ لا نكملوا بهذا الفيديو نيت. راه نقبضها لك، راه نقبضها لك. قبضها لي هاك، قبضها لي. باقي كاع هبط هبط فوق فوق فوق. دوز حتى من هادي من هادي من هادي. لا هي هادي هي هادي. يلا هادي هادي. البرج راه هو ورا الطريق راه هي تجي. نقول لكم رقص رقص راه الطريق ضيق. يلا. هذا برا هي فراني يلا خويا سعد، يلا. يمشي. شو ما حدا زاد بالباراشيت شتاه. هنا فين تيكون الباراشيت هذا صاحبي هنا. يلا خويا سعد، هنا راه يلا. واعر. سير سير. شتي قضية ما مسلكوكش ساعة. يلا. لا راه انا الدجاجة. الدجاجة اللي دارت فيها السيتو. هو مشى. يلا سعد يلا. دجاجة طيحت سعد وكتبغى تطيحني حتى انا. انها الدجاجة. هذاك طوموبيل. هيا سمعت هذه. فين مشاو؟ قواد منو كيمدني جاتيك انايا خطر على اوكي والطريق حرشه. صغيرة تتجي وما تجيبش، تجي وما تجيبش. كون كتلبسها كون ما حرش كنت مازال حرصانه. لا على الطريق كون كانت لا ومازال الطريق حرشه ما تجلسي وصلوا. ولكن فاش تدور تطبط كاع الفران تتم غادي انت والفران. شحال الدجاجة بسبب الدجاجة، شوف الدجاجة الدجاجة بسبب الدجاجة. ضرب شي تصوير. شد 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 خلاص سير فراني كيتلقاو. شو عليك اخويا عيسى؟ ايه عندك. لا داكشي اللي يجي. ديك القصيدة باردة. هاي فين تمام. فران واحد. كاين فران واحد. سير سير سير. لا فران واحد تاكل كسبو فينا. خلاص سير اخويا. راه طوالة هاجي. تشربوا ولا شرباني؟ باقي شعلة باقي شعلة. لا نشربوا من تطرفوا بعدا. لا باقي الماء صاحبي. فين تطرف؟ كاين الماء بتجي عندك تاسع. هاي الله يرحم ليه الوالدين هذا اللي دارها. أخطر في العالم هادو ماشي الجبال، الجبال ساهلين، الهضاب هادو الهضاب ديال الهضاب. الهضبة. يستعي قد في الطاجين ما كاينش. الله يعطيك الصحة خاي يوسف. والله حفظك اخويا. يا الكاميرا شادتك. بالصحة والراحة. واه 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 بلاتي خاصني نوض خاصني نوض خاصني نوض. واه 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 باقي موطور هاو في الطريق. واه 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 كيطلع داكشي اخويا يوسف. سير وري الطواجين اخويا يوسف. انا بسم الله. الله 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 يا سلام يا سلام. شوف اشنا هو اللي حدا الطاجين. شوفوا طبيعة السد. مشينا درنا حتى هنا وكتب لنا الطاجين. شنو هو اللي في السد تاع الطاجين؟ السد. شوف انا هاد الدراري انا على المثيرة انا اخويا هشام ازريقه انا الهشاهيه السكيت. هما الاخرين ديالي اللي مقنتين حدا الشجرة. انا خونا يوسف مكلف بالطواجين. مبرده. نجيب واحد التركيله من هاد الجهة، الناس تتركب بالخيل ليها. البوليس هادو طارق شتيهم راهم بالعوده. تيجيو ضروري تصوروا هاد البلاصة. واه الناس مبرده لهاد الجهة. هاد الدراري تيتشلبخو في واحد الجرف هنايا، واحد الجرف عالي ما قدر حتى واحد يتلاح منه، ولكن زريقه. وياه واه شيري هاني، منين نتوما؟ منين؟ مرحبا. ها الناس اللي داير تلاقينا معاهم هنايا. انا ها اليوشا ها هما. انا اللهم بارك. اييه دور ما عندي ما نقول. تبارك الله. خلص ها الشري ديال اللهم بارك. تبارك الله. الله يحفظك. بصحة وراحة الدراري. الدراري مبردين هنايا بصحتكم. الله يحفظك. صوروا الجرف. الدراري ما قدروش يتلاحموا من الجرف. قضية حامضة. الله. أنا الدراري مسلبخين عاوتاني في هاد الجهة هادي. أنا الجرف ها هو. تبارك الله عالي هاد الشيء. جيت سكي. ما رشقاتش لي انا على العومان الصراحة، جيت حتى لهنا وما بغيتش نعوم. هادشي اللي كاين. هاد الدراري نمشيو نشوفو الطاجين، نشوفو الطاجين اش طابع الخبز دروج. الله اكبر. العصر هذا واقيلا العصر. اخويا يوسف الخبز دروج. واه واه انا قسيو اخويا. فطرنا فتحنا واحد ثلاثة البيصاره لدابا. واه واه غندوق لك اخاي. بسم الله. يا سلام. انا قعدت المناضه فينايا واحد قرعة المناضه حسنها تبرد في الماء. حسنها تبرد. وريو اثر جريمة. هي واحد البيدو رجعنا لقينا البيدو ما لقيناش قرعة المناضه حتى الماء. مشينا تندورو جهة الجرف ليها. هي تبان لنا مشات زريقه جبدها من الجرف. شو اش طرا ليه؟ حفظوا الله الكلوه تاعتو ما غاديش نقيسك. الكلوه تاعته حفظوا الله. اجربك الصخرة. لا واحد الحنش. لا جربك حنش الصخرة. راسو قاصحة صاحبي. هضر معاه صح. ضربات الصخرة ضربات. ضرباتك الصخرة. ضربات الشمس. اييه السلام الطار. سلام. رجال الشرطة. انا هاد الدراري تيصوفيو على بسم الله. تيصوفيو الدراري. شوف الكيسان نسيناهم. نسيناهم. تيقطعوا القراعي شلل شلل. جيباني يا وطني. جيباني وانا ما جيبانيتونيش. راه هي مورا زريقه. ارا خويا زريقه. ارا بسم الله على الخبيز. خوي لي يا خويا هاك سير حيد تاكل الخبيز الريحة اخويا هشام. انا زريقه ها المية اجي السكير ها هما. دير هنا معاك مع الخوت اخويا يوسف. الله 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 يا بسم الله. انا الطويجين ها هو ها هو بخاطر الدراري ال groupe. الاخوة المناظرة. غلوق ما غا كيشوف يسير. تحية للدراري ال groupe من عند يوسف. ال groupe كاملهم بواحد بواحد. مرة اخرى ان شاء الله نجيو لل barrage مجموعين مجموعين وناكلوا الطويجين ونهبطوا شاف. اخونا زريقه. لا قبل المناظرة كنا بينا نموت. وريهم وريهم. مشات لينا هادي وجابها زريقه. خونا هشام صح اخويا. بالصحة والراحة. الله يحفظك. نتلاقاو مورا القسيس. باش ليش سير باش سير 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 اخا طنزانيا تنزعنا. الباردة. يلا خشي راسك. طنزانيا اخا هشام. طلع ضرب شي شلاضه. طلع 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 ضرب شي شلاضه. شو هذاك القدع غارق واقيلا. غارق تما شوية. كاين شي حجره تما. ها هو الزريقه. زريقه بغيت له قال لك ها هو. يلا ايوا. اجي في خاطر الخواطر اللي عندهم الرضا. ايوا ها هو تلا. ها هاكو ها هو با سعد بيضرب واحد العويمه من المزيان. شربيخه اشقات منا حمي كاع. اخويا ضروري تشل الباروك. جا خويا الباروك، جا خويا سعد الباروك. احنا اخويا نجيب الباروك بسم الله. الي غولوغ تا هما. وا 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 دار قديمة. وا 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 والله ما كنتي تبغى. شربة. والله الا جات الدبور ان شاء الله. بسم الله. ايوا بارد هنايا. ما باردة ياك. ها هو سعد يسبح في ال barrage. صحيت. واليوم خرجنا من مراكش، طلعنا تحناوت مولاي ابراهيم ومشينا لورقان، جلسنا في هذاك ال barrage واحد شوية، لقينا الماء خوا شوية وحنا نرجعوا لهنا لاله تكركوس على طريق مولاي ابراهيم. هبطنا ب les rollers من ورقان مولاي ابراهيم، من مولاي ابراهيم لالا تكركوست ب les rollers. ها هو سعد رجع بالسلامة. ويا بعد واه واه، بالصحة والراحة خويا سعد. الله يعطيك الصحة. كويس، نعاودها ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. جيب معاك الدراري المرة الجاية ان شاء الله. ان شاء الله. ها كي جاوك الهبيطات ب les rollers من ورقان مولاي ابراهيم. واخا ديك الدجاجة قلباتنا. هاني دابا اخويا سعد، وقت ما شتي شي دجاجة في شي قند تفكر مولاي ابراهيم. الله الله، واه ديروا البركة بعدا. لابد اخا سعد البركة تاع لالا تكركوست. ما بغيتيش البركة اخويا. اخويا دينا على البركة شحال هادي، ما عنديش باش نعوم. نعوم بعدا؟ لا. اوي الله، واه بارك الله. هاد الماء هذا هو اللي تيشرب مدينة مراكش. لما كان هاد السد هذا كنا متنا بالعطش اخويا سعد. هو ورقان اللي مشينا ليه لقينا نشاف ونشاف من الماء هذاك ال barrage. والله الا نشوف بالله مشينا ليه الخميس كان عامر، والخميس الجمعة السبت الحد مشى الماء، ماشي مشى كامل، غير نقص ولكن نقص بواحد الدرجة عالية. وحنا نقولوا قلاب ال barrage. لا تكركوست تبارك الله، ال barrage كبير، كبر من هذاك اللي تما. مولي الكوارت. ما خليتينيش نعوم بالسبرجيله خايت. ولا عمتي اخويا سعد بالسبرجيله، وحنا بينا نمشيو بالماطر وهي فازقه. الروماتيز اخويا سعد، اللهم عوم حفيان. ما كاين لا دجاج لا والو. كاين غير الغيس، غير الغيس والمية. داك الشتا اخويا. ايه كاين البرد اخويا. فاش تعوم راه كاين البرد. كون دابا عمتي بالسبرجيله البرد من قاع رجليك والبرد تاع الموتور. الله ود فين بيت مشي. طلعنا الدراري نشوفوهم. اييه خلينا الدراري لها متكيان. طلع عليهم نشوف اش يديروا. ناعسين. يلاه اخويا، يلاه اخويا. يلاه دابا نهزك بحال هكا. راهم دوك تاع زعما فاش يبيداليو دوك بحال هما اللي كانوا شحال هادي هنايا. زوين les pédalants راهم صوروا، راهم انا بايس بصحة وراحة. واخا انا اللي امتى. لا بصحة وراحة، لا بطات بصحة وراحة. العومة ديالي وديالك هادي فيها جوج عومات. واه واه يا سلام. عرفتي باش نعلم الدراري باش كاينين هنا الفوق. لا حيت هنا الطريق، هنا كاين هذا سميتو تيسخف، حنا اصلا سخفانين. جبال الهيمالايا اخويا. دوك الفيراجات بزاف. اكثر هذوك اللي ما بين مولاي ابراهيم ولا لا تكركوست. هو تكركوست واو. اخويا راه حرشه وما كاينش التيسع، تا تجي ما تجيب. الا جاي واحد خاص الاخر يخرج لل piste. الا خرجنا لل piste الله يعاوننا. الله. انا الكوان واحد الكانون، يا سلام، فين ما درتي تلقى كانون غير طويجنات. نعم اسيدي. راي راه فين مكوانين حنايا. الله طبيعة. نعم سيدي. واو واو واو. سبق سبق. طلع على هاد البلاصة هادي. والله هنا عمو الدراري، عمو في الزرق. لا عمو لهيه. عمو لهيه. تما ديك تطلع في الغار. هذيك الصخرة راه هي من تماك من تيتلاحوا. زوين تما. يلا ها هو زريقه راهو. قال لك نعسو فاقو، حنا مازال ما جينا. حنا يلاه جينا شحال كاع هادي ربع قسمين. واحد الصخرة زوينة تيا في وسط تاع العومه هذيك البلاصة. الناس راه هما تيصيدوا بالصناره، الله يجيب التيسير. راه الهواية الناس القصبة جالسين صابرين مساكن، واخا تيعوم حداهم البشر محالش يكون الحوت تما تيعوموا الناس تما غادي يكونوا خلعوا. كاين القرش. يخرج لهم شي قرش. القرش هو بنادم اللي ما خلاش يخرج لك شي قرش، الناس يصيدوا شي قرش بني ادم. القرش هو بنادم. انا الدراري كيتكتموا ازرقه هشام ويا الحاج خليتو شي مياه يا قرقرتوها. لا لا باقي البيدور هو عامر. ها البليصه ديالنا ها هي. ها الكوان ها فين تغدينا، ها فين صيبنا الطويجين. en face هاد العظمة الله. طويجين bye bye. شحال مسكين الجوع وما يجير. الجوع الجوع شتي الجوع تيجير. ها الكانون هو فين طاب هذاك الطاجين هو هنايا. واو كده ما قلتوا لي بعدا. بصحة وراحة.